الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم من كل ذنب وخطيئة وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد ألا وإن الله تبارك وتعالى أمر بالنكاح وندب إليه ووعد عليه فقال فأنكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال تعالى وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. ونهى عن استغفار وعن فقال ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود فإني مكافئ بكم الجمعة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. ومن لم يجد فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. محبوب الرحمن. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا محبوب الرحمن زوجتك وأنكحتك ابنتي رقية دانية بولايتي على ما أمر الله تعالى بمهر مبلغه جنيه واحد. ورضيت قبلت منك لي نكاحها بتزويجها في ولاية
विनायतिका على الصداقة مذكور من إمساك في معروف أو تشريح في إحسان رقية دانية ودي ولايتين nikah करून घेतलं आणि माझ्या अमरातली मेरी कबूल करून घेतलं अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा फरमावल्ले हुक्मा मुताबिक आणि तिकाक मुकर्रर केलेलो महार एक पवन मुझे दान कबूल झालं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एग्जाम पुढे आजच्या पुढे मी तुमच्या बाबतीत सांगतो आपण सिलसिला बिकता म्हणजे कसली कायदा बिकता मुस्ताला माणसे वाटते म्हणजे बाळांनो पढ़ने इस्लाम बिकता म्हणजे आसान काम आणि वही इबादत आहे त्या सबब बेका आणि इबादतचे अंदाज बिकता करूंगा कोशे बिकता राष्ट्रांचे कामा बिकता जो माहौल झाला आहे पढ़ने बड़ी रात कोशे बेहतर नहीं अखलाकन शरअन सिहतन हर जगह आजकल के माहौल की रात 1 घंटे 2 घंटे 3 घंटे से पढ़ने की होता तसरा का रिवाज है का कुरान मालिके में होके के सोना वक्त पूरे काम करता ता सबब मुझे तमाम बड़ा करने के तरीको करो तलाको ऐसे माशाल्लाह नौजवान जिन्होंने काम जिनके सब हो गया कि नहीं पढ़ने के लिए आसान करा वही रात से रसले करना मंगनी बिल्कुल गैर जरूरी एक वायता पदा और तुझे ये पुण्य मानता वो कहीं ना होता तेरे सबब को बच्चे क्या करेंगे मुक्ता में मुस्लिम की परा में होते आसानी काम करते होते एक धार करा बारा घंटे वो मकाई मानो समझो 4 घंटे रात की बोले राम को आयो ये सामना और मुसीबत तब मुझे पैगाम हो कि किसी का आसान करो इंशाअल्लाह के समूह मिलकर अगर साथ देना बड़े आसान करने के कम पैसा देकर सहूलियत से पैगाम बड़े इनाम दे بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وزوجاته خديجة الكبرى وعائشة الصغرى وتحريك أزواجه المطهرات رضوان الله تعالى عليهم وكما ألفت بين سيدنا علي وسيدنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهما فكتبنا على ذلك القانون بشفاعة المرسلين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.